Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien, تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نبدا بالشرح ديال اللوجيسيال بيست 5 سويت بزاف ديال لي دوموند ديال الناس اللي كانوا كيدومونديو انهم كيلقاو صعوبات في لا مانيبيولاسيون ديال هذا اللوجيسيال. سو لوجيسيال كي سير اللي كيمكننا اننا نديرو لا كونسيبسيون روتيير، نخرجوا لو تراسيون بلون بروفيل نون بروفيل اون ترافير. aussi تيمكن لينا اننا نخرجوا لي ميتري ديالنا que ce soit corde chaussée, que ce soit les deux paramètres les plus importants اللي هما لو رومبلي و لي ديبلي، décapage terre végétale tout ça هادشي غادي نشوفو من بعد. دونك غادي نديرو دي فيديو يكونوا يعني يكون فيهم شرح بالنسبه للناس المبتدئين اللي عاد كيتعلموا، ولا الخير للناس اللي عاد تخرجوا. Donc le logiciel Piste 5, l'interface ديالو il est simple. Donc commençons غنبداو بواحد le projet, un projet routier simple, un projet simple. Donc اول حاجه كنحتاجو un levé ديال terrain naturel. Donc كيخرج le topographe le terrain كياخذ لينا مثلا انا جي pris l'exemple ديال واحد la piste existante غادي دار ليها un réaménagement وغتجي فوق منها واحد une nouvelle piste. Donc voilà, donc هذا هو le levé ديالنا. Le levé il est composé les points TN يعني les points X Y Z، هادو اللي كتشوفونا سي les points Z، ولكن en même temps X Y l'autocad ما يقدرش يبين لنا les points كاملين، كيعطيك لا كود Z X Y كتبقى نو افيشي كتشوفها هنايا. دونك هذا هما les points levés. هنا كاين d'autres les obstacles اللي عندنا، d'autres paramètres كيبانو بحال لي بوطو ديليكتريسيتي، كيكون بزاف ديال لي كالك كيكون دايرهم التوبوغراف اللوفي ديالو. حنا في لوجيسيال بيست 5 on aura besoin que les points x y z. علاش؟ باسكو هاد لي كالك اللي كيكونوا هنا بارفو كيكون عندهم دي كود مختلفين على لو تيران ديالنا. لو توبوغراف كيجي كيانسيريهم بالاكس y، ولكن الزاد ما كيكون بعض المرات غلط. دونك شنو كندير؟ دونك كنقي لو لوفي ديالي، كنحيد منه هادشي هذا وكنحاول انني نخليه غير لي بوين اكس y زد. هذه الطريقه الاولى. دونك غادي نرجعوا للطريقه الثانيه اللي غادي نقيو فيها لو بلون كوتي ديالنا. دونك المهم كومونسون غادي ناخذوا هاد لو لوفي تي ان. اول حاجه ضروريه واننا خصنا نكريو ان فيشي جديد غنسميه projet X. Voilà. Donc كنحل هاد le levé ديالي et je l'enregistre sous format DXF. Voilà, DXF le VTN كنحطو في هاد le fichier هنا. C'est bon et je ferme. Donc voilà le fichier ديالي. من بعد كنمشي كنحلو logiciel piste 5 كندير nouveau fond TPL. عندي هنا 4 ديال لي بار. La première barre elle concerne le tracé en plan. La deuxième barre le profil en long. La troisième barre c'est le plan topo ou le plan côté ديالنا ولا le terrain اللي غنخدمو عليه. La quatrième barre هي le profil en travers. هنا donc toujours كنبداو بالو terrain ديالنا اللي غنبداو عليه. Donc fond de TPL, ok. غادي نمشي للفيشي que j'ai créé هذا وكنسمي هذا لو فون دو بلان اللي بغيت نقاد. دونك غادي نسميه مثلا TPL. فوالا. من بعد كتخرج لي هاد النوفو بروجي لي دوني ديال البروجي لو تيتر هذا اي كنمشي للفيشي كندير ليه كنقرا داك لو لوفي تي ان ديالي اللي درتو في فورمات دي اكس اف. فوالا ها هو كيطلع لي. دونك هنا كيعطيني لي زانفورماسيون. انا بغيت نحصر لي كوردوني ديالي في واحد الانترفال. دونك كنعطيه يشيرشي حتى ناقص 999000 idem pour x max y هذا. هنا كيقول لي لي بوين دوبل. دونك جو كونسيرف لا بروميير. مثلا عندي اون كوت مثلا سميتها 55 وعندها واحد لا كوت مثلا زد، وكنلقى من بعد واحد السميه ديال واحد اون اوتر كوت مثلا سميتها 55 وعندها اون اوتر كوت. دونك جو كونسيرف لا بروميير باسكو الثانيه كتكون جينيرالمون ايرور دو فراب. لي كوت نول ا ignorer.
هنا هذه هي لا دوزيام ميثود اللي قلت لكم، سي كو الا كان الفيشي ديالي ما منقيش كنجي كنقيه هنايا، كنخلي صوف هاد لي 4 كولون اولا هاد لي 4 لين، كنخلي لا لين توبو جيس توبو الت توبو كود اي توبو مات، وهادشي كامل كنحيدو كنديرلو اينيوري. ساقيه مثلا اونتير اينيوري، ميزون اينيوري، اينيوري، كنخلي هادو هما اللي عندي مهمين، هاد 4. انا ديجا منقي الفيشي دونك كندير اوكي اوكي. هنا كيعطيني لو زد ماكس ديالي، زد مين et le nombre de points اللي تقراو ليا. Voilà, nombre de points lus, nombre de lignes lues. Et voilà le terrain naturel ديالنا. Donc voilà. كيما كتشوفوا هنا هادو لي بوين. Voilà. هاد لابار زومتو كتعطيني انا كنشوف لو تي ان كامل. دونك كنجي ليطاب سويفونت سي كنمشي كالكولي، كندير تريونغولير. تريونغولير نقدر نلقاه هنا ولا نقدر نلقاه هنا. فوالا هي لا تريونغولاسيون دازت. من بعد كندير calcul du cours de niveau. Donc le poids des valeurs, je peux choisir maintenant 1 mètre. Chaque 1 mètre, il y a une courbe de niveau. Voilà. Donc l'interpolation d'art, les courbes de niveau d'arrow. Donc je vois maintenant, voilà, les courbes de niveau de ensemble. Ou la triangulation en vert. Ça fait, et je ferme. On a d'abord dit un diali, un modélisito, un modèle terrain naturel numérique. يعني un émetteur, disons un émetteur. غادي نرجع، غادي نمشي دابا غادي نبدا ندير نوفو، نقاد لو تراسيون بلون ديالي اللي هو لا كونسيبسيون بلان. غادي نسميه هنا تراسي بلون، نيكزيست با، نديرلو وي، اوكي. غادي نجي الفيشي، غادي نجيبلو لو فون دو بلون ديالي اللي غاديت، فون دو بلون اوفرير، هاد تي بي اللي غاديت، وندير زومتو. فوالا. دونك عندي هنايا les commandes اللي نقدر نبدا بهم. Donc عندي des points, des lignes, des cercles, des liaisons. Donc toujours on va commencer par un point. Donc je suppose ان الطريق غادي تبدا من هنا من الماكس. دونك غادي ندير واحد بوي بي ان. دونك لاحظوا معايا اي حاجه كتافيشا بالخضر ما كايناش، عاد غادي تكريا، واي حاجه كتافيشا بالزرق كتكون ديجا كاينه، ديجا اكزيستونت. مثلا بوي بي ان انا غنسميها، غادي نجي عندي هنايا غرافيكمون و سوتير و بوانتير. غرافيكمون يعني فين ما بغيت نحط لو بوين نحطو، نكليكي غرافيكمون ونجي نحط لو بوين هنا يتحط، كيعطيني الاكس يكريك ديالو وكيتحط ها هو هنا. الا عاودت درت بوي بي ان مثلا ودرت له بوين تيران، فغادي يفا شوازير ان بوين من هادو اللي عندي ديال لوفي. دونك مثلا لاحظوا معايا هنا، دونك واخا نبعد هنا فغادي يختار هاد الوسطاني هذا اللي قريب ليه. فوالا. دونك جو في لو ليسي هنايا. انا غادي ندير اون كونسيبسيون يعني من راسي وصافي. يعني ناخذ واحد لو تراسي كيلكونك مثلا، غادي نديرو بوي بي 2، نديروها حتى هي مثلا بوان تيران، نديروها حتى هي هنا مثلا. فوالا. نديرو ان اوتر بوين مثلا هنا بي 3. غادي نديرو غرافيكمون نديرو هنا مثلا. فوالا. غادي نديرو واحد بوين نديرو هنا. الا لاحظتوا انه لي كوردوني كيخرجوا لي هنا سي سوف ليكس اي اي، باسكو انا حاليا غير في تراسيون بلون، مازال الزاد ما كنهضرش عليه. وهاد ليكس اي نقدر انا نسيزيهم الا عندي في شي كا مثلا عارف لو تراسي ملي بغيت يدوز راه نقدر نسيزيهم. فوالا. نزيدو ان اوتر بوين هنا مثلا بوي بي 5. جو شوازي مثلا، نشوف مثلا نديرو هنا ici. Après غادي ندير لا ليزون ديال entre هاد لي بوين par les droites. Le symbole ديال les droites c'est drop.
toujours les trois premières lettres ديال chaque mot. Draw D1 غنقول له اللي هي ما بين P1 et P2. Draw D2 اللي هي ما بين entre P2 et P3. Draw D3 اللي هي entre P3 et P4. Draw D4 اللي هي ما بين P4 et P5. Et voilà. Donc كيما كتلاحظوا ها لي ضغوات ديالي مزيونين. غادي ندير دي ليزون. دونك باش ندير دي ليزون غادي يخصوني دي زارك. دونك غادي ندخل واحد لي زارك اللي هما يقدروا يكونوا هما لي غيون ديالي ديال الطريق. باسكو كيما كتعرفوا كل كاتيجوري ديال الطريق عندها لي غيون مينيمال اي ماكسيمال ا نو با ديباسي. حنا كناخذوا ان كا ستاندار، غناخذوا ان غيون ديال 300 بوزيتيف اي نيجاتيف. غندير 10 R1 300. دونك ديما الغيون كنسميه 10، كنعطيه السميه ديالو R1 ولا R2 ولا اللي بغيت، ولا نسميه A ولا اللي بغيت، ونعطيه لا فالور ديالو 300، وندير 10 R2 ناقص 300. وغادي نجي ندير لا ليزون كيما كتكتب حتى هي اللي هي غنسميها L1 ونقول D1 D2 entre D1 et D2 عطيني R1. فوالا. إلا لاحظتوا معايا هنايا لو غيون إلي اللي عطيت بوزيتيف. علاش؟ باسكو هاد لونغل هذا كيدور عكس عقارب الساعة، دونك اوتوماتيكمون يكون بوزيتيف. إلا أوكاو درت اللي هي L2 D1 D2 وعطيتو لو غيون كي نيجاتيف، فما غاديش يدوز ليا، غادي يعطيني ان سيركل كبير. فوالا. دونك لونغل اللي كاينه عكس عقارب الساعه كيكون فيها لو غيون بوزيتيف. دونك غنعاود كوريجيه اللي هي L1 D1 D2 R1 ولا اللي هي L2 D1 D2 R2. فوالا انا قديتو. مالوغوزمون هذا سميتو L2 ماشي مشكل. هذا غادي نسميه، بديت ب L2 غنسميه اللي هي L3 D2 D3. دونك هذا سي ان غيون نيجاتيف، دونك غادي نسميه R2. فوالا. هذا سي ان غيون بوزيتيف اللي هي L4 D3 D4 R1. et voilà comme ça كنكون كملت لي ليزون ديالي. هنا الى لاحظتوا الطريق جاتني خارجه على لو تيران ناتوريل لي لا بيست اكزيستونط، بغيت نحاول ندخلها شويه. دونك اوتوماتيكمون شنو غادي ندير افي اللي هي افاسي، وغادي نقول له هاد لا ليزون اوكي، وغادي نعاود نبدل هاد لا ليزون. مثلا نعطيها ان غيون ديال 800. غادي نمشي نكريي 10 مثلا R3 800، وغادي نسميها اللي هي L3 D4. اولا نقدر كاع نعاود نكتبها نديرو هنا اونتر هاد الدغوات اي هاد الدغوات هادي، ودير ليا R3. فوالا. هنا عطاني لو غيون غلط، دونك نقدر انني نموديفي لو غيون ديالي. جو في جوست انا درتها اكسبري. الا عندي ان سول غيون يعني متخدم في اون سول ليزون وبغيت نبدلو، تنمشيلو ندير 10 R3 موان 800. فوالا هو كيبدا يدخل. الوغ هنا بغيت نزيد نعاود ندخل، كبرت الريون وما دخلش. شنو غادي ندير؟ غادي يسيفي انني هاد لو بوين نكحسو شويه لداخل. غادي نجي غادي ندير مثلا موديفيكاسيون، اولا غادي ندير بوي، غادي نختار هاد لو بوين هذا نيت، وغادي ندير له غرافيكمون نجيبو هنا.
فوالا.